يلا يا يلا يا ضيف الرحمة. خلاص خلاص حجي اركدها هوي ودري أصلا أولا سلام قلت السلام عليكم. حجي لا توقف حجي لا توقف يلا يا ضيف الرحمن. أول سلام ده السلام عليكم يا رسول الله. السلام عليكم يا حبيب الله. السلام عليكم يا محمد رسول الله. السلام عليكم يا رسول الله. قبر الرسول